يومنا النهارده هتشوف حاجات فعلا اول مرة هتشوفها في حياتك. هو اليوم بدأ ازاي؟ بعد ما وصلت للباص، او في الحقيقة بعد ما الباص وصل لنا بالسلامة بدأنا نتحرك. دي المناظر الطبيعية اللي كانت في بداية الطريق. المهم وقفنا في الطريق شوية علشان ناخد بريك، لا مش ده، استراحة يعني. وهنا الشباب بيقولوا لكم لايك يا جدعان، وهنا ابراهيم بيقول لكم 2 لايك. المهم بعد 4 ساعات الا تلت وصلنا الحمد لله. احلى النهارده دخلت التاريخ بيطلع على القناه بتاع ابراهيم. هزر طبعا ابو صايمه بيرفع من معنوياتي، ولكن بالحقيقه انا اللي ليا الشرف ان زمايلي معايا في الفيديو ده. بتمنى ليكم كل الخير، وشكرا للجامعه واساتذتنا الكرام على توفيرهم الفرصه الحلوه دي. المهم احنا وصلنا فين؟ معرض الدولي الاكبر في مجال الصناعه تحت اداره وتنظيم ماجتك اللي كانوا عاملين شغل جامد. لحظه، النهارده الجمعه. حي على الصلاة. بعد ما صلينا الجمعة الحمد لله هنا في المعرض، بدأت على طول بأول شركة، وهي شركة مصرية اسمها سيمبلكس. واللي قدامنا هنا روبوت ارم. فتعال اقول لك ازاي الروبوت ده بيشتغل. كل الفكرة انك بتغذيه بالمعلومات المهمة، وهو بيقدر يتحرك في الاماكن اللي انت قايل له عليها. يعني حضرتك بعد ما تعمل الديزاين بتبدأ تطلع منه جي كود، وزي ما انت شايف بيقدر يتحرك بسلاسة وسهولة علشان يقدر يوصل للاماكن اللي انت محددها. طبعا هو مش بيلحم حاليا، ولكن خلاص بقى من السهل يبدأ لحام. وطبعا شفنا قبل كده في فيديوهات تصنيع السيارات كل روبوت ارم مطلوب منه وظيفة معينة. يعني مثلا روبوت رقم 1 هيبدأ لحام في السقف، بعد كده العربية هتتحرك للروبوت رقم 2 وهو هيبدأ في تركيب السقف، وهكذا تفضل السيارة تنقل للروبوت للتاني لحد ما تخلص بالكامل زي ما انت شايف. بعد كده ينتقل لنوع تاني لحام برضه لكن مانوال، ولكن جودة اللحام فعلا خطيرة. يعني كمان مفيش دخان اللي بيسبب اضرار عالية جدا للعين، والموضوع ده بسبب ان اسلاك اللحام نفسها مفيش عليها فلكس زي الاسلاك العاديه. يعني الغاز هنا هو اللي بيعمل شيلد للحام علشان يحميه من اي اضرار خارجيه. ده مش كده وبس، لا خد المفاجاه. سلك اللحام عباره عن بكره ملفوفه وبتخرج من التورش بشكل اوتوماتيك باستخدام وحده واير فيدر، ودي طبعا كانتاجيه وحفاظ على البيئه افضل بكتير من اللحام العادي. الموضوع مخلوص لحد كده. المكنه دي سينرجي، يعني فيها برامج متنوعه اقدر استخدمها في انواع مختلفه من المعادن. يعني مثلا لو هتلحم حديد بتختار نوع الغاز اللي انت شغال بيه، وغالبا هنستخدم CO2. بعد كده بنختار قطر السلك اللي انت هتستخدمه. يعني السلك اللي معانا هنا سمك 1 ملي كده، يبقى على حسب الجدول المفروض نختار برنامج 23، وهنبدأ نختار رقم 23 من المفاتيح اللي جنب الشاشة الصغيرة. باقي حاجة صغيرة قبل ما تبدأ الحام، ودي ميزة عبقرية في المكنة دي. انت محتاج تظبط سرعة السلك والتيار والفولت علشان يتناسبوا مع الشغلانه. فكل اللي عليك انك بتختار سمك المعدن، وهو تلقائيا بيظبط كل الاعدادات اوتوماتيك. تمام، تعال بقى للمفيد. دي مكنه من شركه المانيه اسمها لورش، وسعر بكره اللحام 15 كيلو على حسب البلد المصنعه بيكون عامل حوالي 1000 جنيه. بتكلم على اسلاك اللحام الحديد. طبعا المكنه 300 امبير، ضمان وكيل 3 سنوات. كفايه الحام لحد كده، وتعالى ندخل على الماشيننج. اول حاجه دي مكنه فايبر ليزر، وزي ما انت شايف انك بعد ما بتعمل التصميم وتحوله لدي اكس اف بتبدا تقطع على طول بدقه وسرعه رهيبه. المميز كمان في الاصدار ده كاميرات المراقبه خارج وداخل الماشين نفسها. الماشين دي برضو من شركه سيمبلكس، فخر الصناعه المصريه. ننتقل لمكنه تانية تقطيع ليزر برضو، ولكن الوظيفه مختلفه. يعني زي ما حضرتك شايف بعد ما بتحط التصميم على جهاز الكمبيوتر بتبدا تعمل لك الاشكال اللي موجوده في التصميم حتى وان كانت معقده. انت متخيل انها بتقدر تكتب لك اسماء على الاضلاع نفسها، ودي حاجه انا شايفها صعبه جدا. لا ده كمان بتقدر تستخدم اضلاع باحجام مختلفه. طيب المكنه دي صناعه صينيه، واسم الماشين جولدن ليزر. كفايه كلام بقى على المكنه دي علشان لسه في مكن كتير عايزين نتكلم عنه. فاحنا دلوقتي ماشيين جنب مكنه فايبر ليزر، بس حاجه عملاقه شويتين 3. شوف بس عشان الموضوع يبقى واضح، النوع ده من الفايبر ليزر حاجه مش قليله خالص. لا دي يا معلم بتقدر تقطع سمك بيوصل ل 70 ملم. يعني الارقام دي كنا ممكن نقولها لو احنا بنتكلم على تقطيع بالبلازما. طبعا البلازما عندها قدره انها تقطع سمك اعلى، ولكن السيرفيس فينش ما بيكونش زي الليزر. الخطير هنا كمان
وكمان سرعه تحرك المكنه نفسها. المهم المكنه دي صناعه صينيه من شركه بودر، ضمان وكيل 5 سنوات. طب تعالى بقى نمشي ونشوف حاجه تانية لان الوقت بيجري واحنا هنمشي الوقت. وشفت حاجه عجبتني بصراحه، جوده كانت محترمه وكانت المكنه نفسها صناعه مصريه. الله الله الله. ودي كانت فيرتيكال CNC ميلينج ماشين، يعني فريزه رأسيه باستخدام الكمبيوتر 4 محاور. يعني ببساطه المحور الرابع اللي هو بيلف العمود ده بقدر استفيد منه بحيث ان اقدر اعمل شميز او اي حاجه تانية على حسب احتياجاتك. سعرها حوالي 750 الف جنيه، ولكن بصراحه لها استخدامات جامده جدا. ما خلصناش لحد كده، الحلويات لسه جايه في الاخر، ودي اسمها واير كاتنج ماشين. يعني ببساطه وبدون ما ندخل في تفاصيل كتير تخليك تمل من الفيديو، دي بتقدر تقطع المعدن بدقه عاليه جدا، وده كله باستخدام سلك حديد او نحاس بيبدا قطره من 5 ميكرون. انت متخيل؟ ده اقل من الملي. وطبعا السلك النحاس احسن بكتير جدا، بس اللي انا عايز اقوله لك ان دي بتطلع جوده قطع انت ما تتخيلهاش. يعني حرفيا بعد ما الاجزاء بتتقطع انت مش عارف مكان القطع فين. لحظه بقى وتعالى شوف الجمال ده من شركه اوكوما اليابانيه، ودي عباره عن فيرتيكال CNC ميلينج ماشين 5، يعني فريزه رأسيه 5 محاور، وده يخليها تعمل اشكال معقده جدا. وطبعا انا هنا بستخدم برنامج الباور ميل، والمكنه نفسها انا بستخدمها في الصناعات المعقده زي صناعه الطائرات والاسلحه العسكريه. طيب هم بقى عندهم 3 فيرجن من نفس النوع ده، والاصدار اللي معانا النهارده هو الام 560، وسعرها بيبدا من 383,888 دولار. الدقه عندي في الارقام يا سلام، وكانك رايح تشتريها. يعني ننتقل لنوع تاني وده اخطر شويه، لا شويتين 3 من اللي فاتت. فريزه رأسيه بس المره دي 9 محاور، يعني انت بعد ما بتثبت الشغلانه هي بتنفذ لك التصميم مهما كان معقد. شايف كميه التفاصيل اللي هي عاملاها؟ حاجه خطيره فعلا. حتى الزاويه الحاده طالعه شكلها شارب جدا ومفيش فيها اي مشاكل. الرهيب واللي هيخليك تتصدم انها بتقدر تعمل زوايا بتوصل ل100,000 درجه. انا مش عارف انت متخيل الارقام ولا لا، يعني الزاويه دي صعب جدا جدا تعملها حتى بالورقه والقلم. المهم المكنه دي برضو من شركه اوكوما، واتعرضت قبل كده للبيع في المانيا بسعر 549,000 يورو، وده كان في عام 2023. تعالى بقى اوريك حاجه خطيره، والمهندس ده بصراحه من الناس الحلوه اللي اتعرفت عليها في اليوم ده. تعالى بقى نشوف الحلويات اللي هم بيقدموها. المكنه دي اسمها CNC 38. المميز فيها انها ليفت اند رايت، واحده واحده هتفهم كل حاجه ما تستعجلش. اولا دي صناعه تايواني، وكل اللي بتعمله انك بتثبت الماسوره، وطبعا عندك اقطار مختلفه على حسب احتياجاتك، وكمان الادوات اللي على المكنه نفسها بتتغير على الاقطار اللي انت عايزها. المهم المكنه دي عن طريق تصميم انت بتحدده لها على الكمبيوتر بتبدا تتني المواسير بالمقاسات المطلوبه زي ما انت شايف. حتى ولو في انحناءات بتقدر تعملها مفيش اي مشاكل. المميز ان مفيش نظام هيدروليك في الموضوع، كلها عباره عن مواتير سيرفو موتورز. موضوع بقى الليفت اند رايت ده معناه انها بتقدر تتني في الاتجاه اليمين وبعد كده بتلف وتتني في الاتجاه الشمال. من الاخر المكنه دي 9 محاور وفيها تفاصيل كتير ومميزات خطيره جدا، لو قعدت اتكلم عنها من هنا لبكره مش هنخلص. سعر المكنه بقى 175,000 دولار. طب ركز بقى في اللي جاي، علشان اللي جاي ده حاجه مهمه بالنسبه لي، مع انها حاجه قديمه ولكن اتطورت في الفتره الاخيره بشكل غريب. 3D سكانر، ودي يا غالب تقدر ترفع ابعاد الجسم اللي قدامك حتى وان كان معقد جدا. الغريبه انها بتوصل لدقه بتوصل بالماكرو، يعني اقل من الملي. الموضوع مرعب فعلا، يعني بقى سهل جدا دلوقتي ترفع ابعاد اي جسم وتصنعه من تاني. طب هم كان عندهم 3 فيرجن. اول حاجه اللي بترفع الاجسام الصغيره في حدود 23,000، واللي معانا هنا في حدود 30,000. اما بالنسبه بقى للي بترفع احجام كبيره بتوصل لانها بترفع سياره كامله بتكون بحوالي 100,000. حاسك راح تستثمر حالا في الموضوع، نسيت اقول لك ان انا بتكلم بالدولار. المهم بعد كده قلت اطلع اشوف معدات تقيله زي الحفارات والكلاركات، لان انا كنت بدور على حاجه معينه، مضخه اسمنت، فاللي عنده ممكن يكتب لي في التعليقات. المهم بصراحه احلامنا اتكسرت وحسينا ان احنا مش هنقدر نشتري حاجه من هنا، قلنا نطلع على المول نغير جو شويه، فعجبنا كوتشيات، فالفضول خدنا وقلنا نشوف الاسعار. ايه ده؟ ما تنساش تتابعني وانتظر فيديو زياره حديد عز لان فيها احداث هتبهرك. يلا بقى نروح وبس يا سيدي، واليوم خلص على كده.